اي اف ام احلى راديو عسلامة، اهلا وسهلا بكم الناس كل معنا في موعدكم الاسبوعي. الجولة تكون مع الدراسة الجامعية وكل مرة من بلاد لبلاد. الو اف ام سبيسيال راديو كومبوس كالعادة بالتعاون بين استوديون وكومبوس فرانس تونيزي. انتم تسمعوا في الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بالواعي. هو الباهي في برنامجنا انه كل مرة نقترح عليكم جولة في العالم. الجمعة اللي فاتت هزيناكم لتركيا، فسرنا لكم كيفاش نجموا طبيعة تقرأوا في تركيا. العباد اللي مهتمة اني تقرأ على المنطقة او تمشي للمنطقة نحو الشرق، وتفاصيل تلقاو على شين يوتيوب يفم تي في ولا على الباج فيسبوك متاعنا. واليوم ندوروا شوية نبدلوا الوجهة، نزوكم البلاد باردة برشا حاليا، ولكن الباهي انه قوانينها مثلا تمنع على الملاك انه يخرج الكاري في الموسم متاع الشتاء. بلاد تبرد برشا حاليا وهذا موسم الثلج فيها، لكن انا زرتها شخصيا. الدفء اللي تحسوه كي تمشيو للكندا، سواء من توانسه للغادي والا من الشعب الكندي عموما، حاجه من وراء الخيال. برشا يفسروها انه الشعب هذايا عرف انه يخلق مزيج بين الثقافات والحضارات ما صار في حتى بلاصه اخرى في العالم. واليوم جولتنا بقيادة أسيل زامل كونسيير أكاديميك في إدجورلد. عسلامة أسيل. عسلامة حسن. نورتنا يا للا. عايشة كلك ذوق. صحيح الكلام اللي قلته على كندا؟ مزبوط. نعرف برشا يحبوا يمشوا يهاجروا لكندا. أنا يعني من الوجهات الأولى لدى التوانسة، مش فقط للدراسة أيضا للعمل. وما مش البرد اللي باش يمنع تونسي انه يمشي يقرا. تجيكم برشا طلبات في ايدج وورلد وبرشا اسئله على كندا. مزبوط، اي هي من الوجهات الاولى اللي على المطلوبه من التونسيين، اللي هي كندا، خصوصا انه فيها دبل لانجوج اللي هي الانجليش والفرنش. هي من الوجهات اللي مطلوبه طبعا من التونسيين. واكيد طبعا اكيد ما حدا بحب يمشي، ما اكيد ما في حدا ما بحب يمشي على كندا، سواء على جوده الحياه اللي فيها، جودة الدراسة اللي موجودة فيها في كندا، والبروجرامز اللي راح يدرسوهم هناك. وعلى ذكر الكندا، اللي يحب يعرف أكثر تفاصيل يتبع حلقتنا، وإلا عندكم الجورني بورت اوفيرت نهار 15 جانفي، دونك غدوة من 9 الماضي ساعة في لي لوكو متاع ايدج وورلد في تونس، سوسة وصفاقس من 9 الماضي ساعة. كيفاش تعديو ساعة لي جورني بورت اوفيرت الجمعة اللي فاتت؟ المخصصين التركي ممتازين، حكينا شوي. اي جينا برشا عباد على تركيا، وفي ناس هلا الدوسي تبعهم ان شاء الله في قيد التسجيل، يعني ان شاء الله في ناس رح يمشوا في هذا الشهر على تركيا. اجانا كثير ناس. هاي البشاشه والخفه في التعامل. دونك للعباد اللي انتريسي بالدراسه في كندا، دونك بالنسبه للدراسه الجامعيه، وبعد سيل تفسر نسكن نجموا نبداو دراستنا في كندا، والا نكملوها. مثلا انا قاري بروميير اني ولا دوزيام اني ولا عندي ليسونس، اسكو نجم نكمل. تو تفاصيل كل دون ذكركم لي جورني بورت اوفيرت غدوه انطلاقا من 9 الماضي ساعه ونص في لي لوكو تاع ايجي وورلد في لاك في تونس، سوسه وصفاقس. اي نمشيو نشدوا ثنيه. اي شو اللي يميز الدراسة في الكندا؟ يعني علاش نمشي نقرا في الكندا؟ زعما أنا تو مواطن تونسي نسمع في إيش بعيدة 9 سوايع، لكن شنو ما الحاجات اللي نجم نربحهم كان نمشي نقرا في كندا؟ هلا اوكي، بعيده والا بنحكي بارده، والا ممكن تفكر البروسيجر صعيبه شويه، بتاخذ مني وقت، اما بالنهايه اتس worth it مثل ما بنحكي، يعني بتستحق وبتستاهل هذا الشيء، لانه انا ماشي على بلد اول شيء من اكثر بلاد العالم اللي فيها الحياه، الكواليتي تبعت الحياه عاليه جدا، من البلاد اللي فيها السيف، يعني امن وامان كبير فيها. اي البلاد هذه فيها من أكثر البلاد اللي فيها جودة الدراسة عالية، كون دايما في تطوير في النظام التعليمي تبعهم، دايما في تطوير في جودة الجامعات اللي موجودة فيها. البروفات اللي بيدرسوا في هاي الجامعات دائما بيتم تحضيرهم وتطويرهم، وبيكون دايما عندهم شهادات عالية. غير إني أنا بقدر أدرس في أي لانجوج بحب أدرسها، يعني كان أنا مثلا بحس بالأمان بإني أنا بدرس في اللغة الفرنسية، أنا موجودة عندي، وإذا أنا بحب أدرس باللغة الإنجليزية برضو موجود عندي. فهذا الشيء من الحاجات الادفانتجز اللي موجودين في كندا لحتى أمشي أدرس فيها. نوافقك في برشا نقاط من اللي قلتهم. أنا قلت لك زرتها يعني الكندا، والتجربة كانت ممتعة جدا جدا جدا. لاكوي الناس، ضحك،
الكواليتي نتاع الحياه حاجه تعمل 66 كيف يعني. بربي نقطه انت قلت نقراو بالفرنسيه ولا بالانجليزيه، يس. يعني هذا يخلينا نفكروا في زوز انظمه تعليميه جامعيه، مثال ليسانس ماستر دكتوراه ولا باشلور، يعني كيفاش تم العمليه. أي. هلا هي في كندا في طبعا كل مقاطعه وكيف النظام فوالا التعليمي فيها. اما مثلا في كيبك احنا اذا بدنا نحكي عنها، في فرصه باني ادرس بالانجلش والا ادرس بالفرنش. هي المقاطعه الوحيده اللي بتعطيني الفرصه باني انا ادرس باللغتين هدول. بالنسبه لليسانس والا ماستر والا دكتوراه، هدول بيختلفوا من جامعه لجامعه ومن مقاطعه لمقاطعه. اما الليسانس في كيبك هو بيختلف عن باقي المقاطعات بانه هو 3 سنين. يعني هاي من الاشياء اللي ايجابيات اللي موجوده في كيبك، انه بيعطيني الفرصه اني ادرس التخصص تبعي باقل مده معينه، مش ادرسه ب4 سنين. هذه الحاجات اللي موجودين في كيبك. ابار انه الاسوام حتى بتختلف من كيبك للمقاطعات الثانيه. اكيد طبعا بتكون الاسعار ارخص في المقاطعه كيبك من الاسعار تبعت عن دون كندا كلها. نجم نلتحق في أي فترة؟ يعني مثلا أنا نجم نبدأ دراستي الجامعية في كندا بمجرد نجاحي من الباك، وإلا هما مثلا يطلبوا انك تاخذ ليسانس وتطلع تعمل عندهم ماستر، والا فقط الدراسه بالنسبه للاجانب وتوانسه مثلا مفتوحه فقط لشهاده الدكتوراه؟ في اي مرحله انا طالب تونسي او طالبه تونسيه او حتى تلميذ نجم نبدا هالدراسه الجامعيه في كندا؟ تقدر تبدا في اي مرحله انت بتحب عليها. اما مثلا اذا انت في ليسانس هلا وحابب تكمل دراستك في كندا، بتقدر مثلا عن طريق انه بيقدم الملف عنا وبنشوف مع الجامعه بنقدر نعمل معادله لشهادته. بيبدا من العام الدراسي يلي هو بيبدا من بعده، يعني اذا عمل عامين بيبدا من العام الثالث وهكذا. ان ما عندك فرصه في اي فتره انت موجود فيها، سواء بدك تدرس ليسانس ماستر والا دكتوراه، موجوده عندك. بس انك بتيجي بقبل بوقت. دايما احنا بنحبذ اللي بده يدرس في كندا يجينا قبل بفتره طويله، لانه البروسيجر بتاخذ وقت لحتى يخلط على الديدلاين. خصوصا هلا الانسكريبشن تبع كندا مفتوح، يعني اذا حدا بيحب يسجل على كندا يحب يدرس فيها بيقدر يبدا معنا من هلا. خصوصا البروسيجر متاع الاوراق متاع اللونج الجامعات الاورينتيشن تبعه بياخذ وقت. لهيك اذا بيبدا من هلا بيكون كتير منيح له. احنا بعد الفاصل جوستومون باش نفسروا شنية الاجراءات وقديش تتطلب وقت. باش نحكي لكم ايضا على تيست دو لونغ هامين جدا، يعني وقتاش يلزمني نعملهم، وكان باش نقرا بالانجلي شنو هو التيست يلزمني نعمله، كان ناوي نقرا بالفرنسيه كيف شنو هو التيست اللي ناوي نعمله. وبعد شويه زاد نسجلكم لكندا، يلتحقوا بنا ضيوف مباشره من كندا من كوليج لا سيتي كندا. اكثر تفاصيل ديما معنا في اي اف ام احلى راديو في الو اف ام سبيسيال راديو كومبوس جوست بعد البوب. وتسمعوا في الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بلواعي. اي اف ام احلى راديو، الرحله متواصله في الو اف ام سبيسيال راديو كومبوس. اليوم وجهتنا لكندا، نحكيو على الدراسه الجامعيه في كندا. ضيفتنا اسيل زامل كونسير اكاديميك في ايدي وورلد، مرحبا. وعلى ذكر ايدي وورلد، غدوه موعد من 9 لماضي ساعه ونص مع لي جورني بورت اوفيرت الدراسه في كندا. كل التفاصيل تلقاوها في لي لوكو تاع ايدي وورلد في اللاك في تونس وفي سوسه وفي صفاقس. قبل شويه في البوب سيامين سمعنا صوت زينب المالكي تحكينا على الكان جوستومون المغرومين بالكره ويحبوا يتبعوا المنتخب خطوه بخطوه، تصريحات الكواليس المداخلات المباشره من ليمبي، كل المعطيات وكل تفاصيل مباراه تونس الثانيه، تونس وموريتانيا، تحاليل والنقاشات وتقييم لمردود المنتخب مع ابرز واحسن المختصين. تفلتوش البلاتو سبيسيال نهار الاحد ونسى كل باش يكونوا مع المنتخب قلبا وقالبا من 4 ل 8 مع امين جلينز على اف ام احلى راديو. ما تنساوش فرصه تونيزي وربي ينصرنا في الماتش الثاني بعد خيبه المباراه الاولى. مشيو لكندا ريت مساله سهله برشا في الراديو الحكايه، تليفون فيزيو كول نلقاو رواحنا مباشره في الكندا مع ضيفتنا مع الاولى ابغا اكبولي شارجي دو بروجي ريكروتمون انترناسيونال à Collège La Cité Canada. Bonsoir madame, c'est combien l'heure maintenant? C'est 15h en Tunisie, 15h20 à peu près. Mais c'est ça, il est 9h actuellement. Bonsoir et merci beaucoup pour l'invitation. Donc bonjour, je reformule ma citation. Donc on parle d'une des plus anciennes et plus prestigieuses écoles et collèges au Canada. Donc si vous voulez nous présenter un peu Collège La Cité Canada.
Mais merci beaucoup. Merci de nous recevoir sur le plateau aujourd'hui. Donc, comme vous le disiez en introduction, mon nom c'est Abra et je m'occupe du recrutement international ici à la Cité. La Cité, c'est quand même une institution qui a fait ses preuves dans la communauté francophone, aussi bien ici au local qu'à l'international. Euh, c'est le plus grand collège francophone de l'Ontario. Donc, on n'est pas au Québec, on est situé en Ontario et c'est le plus grand collège francophone de l'Ontario. On a plus de 7500 étudiants, dont à peu près plus de 1500 étudiants internationaux. Et oui, nous avons des étudiants tunisiens aussi avec nous. C'est tout un honneur pour nous d'accueillir autant d'étudiants internationaux de plusieurs nationalités sur le campus. Donc, Euh, nous sommes situés à Ottawa. Ottawa à 2 heures de Montréal, à 6 heures à peu près de Toronto. Voilà, laissez-moi faire juste les traductions. Donc نحكيو على واحد من أكبر المجمعات الجامعية في الأونتاريو في كندا. كوليج لا سيتي كندا موجود في أوتاوا العاصمة الإدارية لكندا. نحكيو على 7500 طالب، من بينهم 1500 طالب جنسية أجنبية وفيهم برشا برشا طلبة تونس. Et comment ça se passe avec les étudiants tunisiens? Est-ce que il y a une surveillance de près? Est-ce qu'ils brillent dans leurs études? On est fiers de tous nos étudiants sans exception. Les Tunisiens, tous les étudiants sans exception, on est très fiers d'eux. Donc, vous posez la question à la mauvaise personne parce que ma réponse en tout temps sera nous sommes tout le temps fiers de nos étudiants. Donc, trois mots résument donc la stratégie de Collège La Cité, qualité et pertinence du programme. Donc, est-ce qu'on peut parler un peu des différents diplômes que vous proposez au sein de l'école? Oui, oui, comme vous le dites si bien, ce qui nous détermine le plus, c'est la pratique. La pratique est très présente dans l'enseignement que nous offrons à nos étudiants pour la simple et bonne raison que nos programmes sont délivrés pour que les étudiants puissent rapidement avoir accès au marché du travail. Donc, si on veut résumer les quelques programmes que nous offrons, on a plus de 100 programmes et nous avons administration des affaires, qui est toute une école, tout un département en soi. Nous avons les programmes en sciences de la santé aussi. Et nous avons des programmes en métier, donc tout ce qui est chauffage, réfrigération, construction. Nous avons aussi l'école des sciences sociales et humaines et nous avons aussi des programmes préparatoires. Mhm. Et pour terminer, il faut aussi mentionner que nous avons toute une panoplie de programmes en communication aussi. خلينا نرجع طبعا للترجمة المختلف المستمعين والمستمعات متاعنا اللي تركز عليه كوليج لاسيتي هو التطبيق. كل الاختصاصات المقدمة وكل الشهادات المقدمة تعتمد برشا في التطبيق، سواء كان في العلوم على مستوى العلوم الإنسانية. ذكرت لنا بعض الاختصاصات كما الكوميونيكاسيون، كما الشوفاج وفروا، وقالت انه النظام التربوي اسيل وانت كنت تسمع فيها يعتمد جدا، وانت كنت حكيت لنا هذا انه مختلف شويه نظام. يعني تقول لك مثلا ضيفتنا مباشره من كندا انه يعتمدوا برشا على التطبيق، وهذا لتسهيل العمل وتسهيل الفهم لدى أي الطالب توصل المعلومة للطالب تطبيقيا. لما تعمل حاجة براكتيكال مش كيما تعمل حاجة نظرية. دايما الطالب بيفهم وبيستوعب وبتوصل المعلومة لما يطبقها ويعملها بإيده. أكيد. نرجع مجددا لضيفتنا مباشرة من لونتاريو توا في كندا، مدام براك بولي، chargée de projet de recrutement international à Collège La Cité Canada. L'une des choses impressionnantes dans la cité, c'est le campus. Donc حبيت نحكي معه شوية على الكامبوس. On parle de 23 hectares, 23 hectares. Il est à 10 minutes du centre-ville. On parle de 100 labos, 1300 PC, 66 labos informatiques, 42 salles équipées pour tout type de projet. Et c'est excitant de voir tout ça. Comment ça se passe au niveau du campus? Ça va super bien. Je vous dirais que on est en plein développement aussi. Il y a d'autres laboratoires qui vont s'ajouter parce qu'on connaît vraiment un boom exponentiel, surtout qu'on a pu convertir certains de nos cours en virtuel avec la pandémie. Donc, je vous dirais que sur le campus, ça va bien. Les étudiants ont toujours accès au campus malgré la pandémie parce que la pratique est très importante pour nous. C'est une composante très importante. Donc, tous les cours qui requièrent de laboratoire, les étudiants ont toujours accès au campus et ça va super bien.
Merci beaucoup. Donc, en direct de l'Ontario, au Canada, Madame Abrag Boli, chargée de projet de recrutement international à Collège La Cité Canada. ذكركم واحد من أقدم المؤسسات الجامعية الناطقة بالفرنسية، وهذا المهم. يعني لونتاريو ناطقة بالإنجليزية، ولكن باش تتفاهم مع العصر وتتأقلم. دونك موجود كوليج لا سيتي اللي يقدم الدروس والشهائد باللغة الفرنسية. كنا نحكي مع الكامبوس. دونك كامبوس فيه 23 هكتار، 100 لابو، 1300 بي سي على ذمة الطلبة، 66 لابو مختبر للإعلامية، و42 قاعة مجهزة بالبروجيكتور. وقالت منذ قليل ضيفتنا مباشرة من كندا أنه فما تطوير كبير، وخاصة تأقلم مع وضعية الصحية والكورونا. نعرفوا كندا من أكثر الدول الصعيبة تصير حكاية يسكروا في ساعة الكلام مالغري يعني الظرف الصحي. الجامعة ديما تسمح للطلبة أنهم يكون عندهم أكسي للكامبوس باش يحافظوا على نوعية التكوين. شوف الاهتمام، تقولك نخلق أنا ظروف صحية، نفرض شروط معينة، ولكن نخلي طالب متاعي يعيش تجربة الحياة الجامعية كاملة. أسيل مزبوط صحيح. عم بيحاولوا انهم يحافظوا على الشروط تبعت انهم يحافظوا على بعضهم بالصحة بخصوص وضعية الكورونا، اما بنفس الوقت انه انا احافظ على الكواليتي تبعت الدراسة، احافظ على نفس النظام، نخفف شوي من الاونلاين ستادي عشان الطالب كمان توصله المعلومات بطريقة صح، على اساس يطبق، على اساس ما يروح عليه كل السنين تبعت الدراسة، لانه الكورونا احنا طالعين وراجعين فيها، كل شوي رح تيجي موجة، هيك عم بيأثر على الطلاب وعلى التعليم تبعهم. دايما فما شروط وبروسيجر عم بيعملوها لحتى يحافظوا على صحة الطلاب تبعتهم. به قبل ما نوصلوا نمشي واحنا نقراو في كوليج لا سيتي وغيرها من المؤسسات الجامعيه اللي تقترحها ايدج وورلد بالطبيعه، اعطينا الخطوات. تو احنا نهزوهم الكامبوس ونقولوا لهم تجمع كيفاش نبدا، بخلاف اني غدوه نمشي ونطلع على لي جورني بورت اوفيرت. نذكر ايدج وورلد غدوه تنظم من 9 الماضي ساعه ونص. دونك لي جورني بورت اوفيرت الدراسه في الكندا، في لاك هنا في تونس، في سوسه وفي صفاقس. شو يلزمني نعمل باش نبدا نحضر؟ اسيل هلا هو احسبني جيتك انا البيرو قلت لك عاوني يا اسيل، راني واحد. هلا هو كي يجي عنا الطالب دايما احنا بنتم دراسة حالة الطالب، السيتويشن تبعت الطالب، لهيك دايما في شيء اسمه اورينتيشن. هاي الاورينتيشن لما بيقعد معاها مع المستشار الاكاديمي دايما بيعرف الطالب هذا مثلا شو عنده، شو السكور تبعه، شو الوجهات اللي بيحب يدرسها، شو البروجرام، باي لغة بيدرس، باي مجال هو قوي، شو الديستنيشن اللي هو ماشيلها، بشو مشهورة وشو مطلوب منها البروجرام اللي ممكن يساعده بعدين في مجال الشغل. بناء على هذا الشيء بيتم اختيار الجامعات اللي بتناسب لوضعية هذا الطالب، وكمان بتناسب للشروط اللي موجودة عنده. يعني أحيانا بيكون جاينا في ديدلاين معين ما بيقدر مثلا يحضر لتست معين وإلا يجيب هاي الورقة، دايما بنلاقي له تشويس مثلا بيساعده في هاي الفترة الزمنية، وإلا إذا كانت الفترة معاه موجودة بيقدر إنه يختار اختيار ويتم يكون عنده وقت لازم لحتى يحضر اوراقه لحتى يعمل التست تبع اللانجوج. مثلا احنا في عنا كان مش تدرس بالانجلش لازم يكون عندك الايس، واذا كان مش تدرس في الفرنش في عندك تسيف تبع كندا، عندك التيف، هذول كلياتهم لازمك تحضر لهم، لازمك فسرهم شنو هو الفرق هذوما. تو دونك انت تحكي لي على الايلتس فما شكون عنده توفل نجم بالتوفل مثلا نمشي يعني اعطينا بالتفاصيل، لانه باش نمشي لدوله تطلب مستوى معين من اللغه الفرنسيه كانه نقرا بالفرنسيه واللغه الانجليزيه، شو لازمني نعمل؟ هلا هو ما في فرق بينهم، الفرق هو طريقه الامتحان. اما الفرق وين؟ انه انا مثلا الجامعه هذه في البروجرام المعين هذا طالب علي التست هذا بيعطيك اياه الجامعه شرط. مثلا انا اعطيني بهاي الجامعه تسيف كندا، هما يختاروا. يس لهيك انا ليش دايما بقول الطالب بيجيني قبل بوقت، لانه الفتره اللي قبل ما انت تختار الجامعه ونعرف شو الشروط اللي هي مطلوبه عليك لازمك تحضر امورك. تنساش في كمان موعد رانديفو لكل امتحان من الامتحانات هداك في اوقات مفتوحه، لهيك انت لازم تكون عارف حالك شو بدك قبل بوقت، لازم تكون حاجز الرانديفو، لازم تكون محضر حالك للتست هاد لحتى تجيب الريزولت اللي مطلوبه عليك كمان، لانه مثلا بيطلبوا عليك نيفو معين لحتى تكون انت مقبول في هاي الجامعة.
واذا ما عندكش نيفو هذاك بالطبيعه لازمك تقيد وتقرا باش تعاود تعدي مجددا. لا مو شرط، احيانا اذا كان في فرق بين نيفو معين ونيفو تاني احيانا الجامعه يا اما بتعطيك تيست اونلاين تعدي، والا بيعملوا لك تحضير مده زمنيه للنيفو تبع الفرنش تبعك، ومن بعد تبدا تدرس معهم. يعني مش بالضروره انهم يرفضوك. كان في فرق بين النيفو اللي مطلوب منهم مثلا درجه سكور واحد، اكيد ما رح يرفضوك على هذا الشيء. دائما في عندهم حل تاني لهذا الموضوع اللي هو، والاغلبيه بيكون بيعملوا لك تيست اونلاين بالفرنش معاهم لحتى يزيدوا لك السكور اللي ناقص عندك. والتفاصيل هذه انا كطالب او كتلميذ ماشي نقرا ما نعرفهاش، او حتى كولي، لانه الكونسي او المستشار الاكاديمي اللي انت منهم تفهموها الحكايه هذه. يعني نجم انا ندخل على الماء ونقول نمشي ندخل وحدي ونقيد، نلقى روحي ما فهمش نيفو، ما نفهمش وبرشا تفاصيل وبرشا اسرار. به شفنا كيف بالنسبه للانجليزيه. دونك يعني هو الجامعات وحدها هي اللي تختار. يعني نجم يكون أنا مثلا نجم يكون عندي انا توفل، لكن هما طالبين اختبار اخر مثلا. مزبوط. لا احكي لك شو هو شو القصه حسان. أيوة. هلا اوكي الجامعه بتكون حاطه شروط، بقدر اي واحد يفتح بقول انا مثلا بفتح الويب سايت وبسجل على حالي، اما هي مش بالضروره تكون الشروط اللي موجوده هي نفسها. احنا بناء على انه مر علينا طلاب ومرت علينا الاكسبيرينس هاي، كل سيتويشن تبع الطالب بنعرف مثلا في هاي الحاله شو ممكن يعمل حل تاني. لهيك مش دايما الشرط اللي موجود أيوة. هو بس في امور تانية دقيقه لما انت بتدخل فيها في مجال الانسكريبشن. مثلا انت مو في اي جامعه كنديه بتقدر تسجل، كون الانترناشونال ستودنتس فما لائحه معينه في الهجره الكنديه، موقع الهجره الكنديه مطلوبين عليهم هدول. اذا كانت الجامعه تبعتك مش ضمن اللائحه هاي، هذا الشيء بيأثر على القبول تبع الفيزا تبعتك. هاي من الامور اللي الطالب ما بيعرفها. ممكن يمشي يسجل في اي جامعه عجبته، بالاخر يطلع انه هاي مش من الجامعات اللي بتقبله في الانترناشونال لانجويج international students. باهي اتو نرجعوا لها بعد جوستومون، لانه بعد هذا الكل وبعد ما نختار الجامعه وبعد ما نحضر الشروط الاولى اللي هي يعني المستوى اللي طالبينه في اللغه سواء كانت فرنسيه والا انجليزيه، بعد مازال فما تحضير وراق اخرين وفيزا. نعم. اما هذا كل بعد شويه. خلينا نمشيو نعرفش معنا ناصر والا خلينا نرجعوا لكندا مجددا. اليوم حبيناها تكون جوله بين تونس، بين المعطيات اللي تقدمهم لنا اسيل، وايضا بين الجوله على عين المكان. ناصر صباح النور. لا الصوت مش واصل، خلينا نتبعوا مسج. الصوره وصلت والصوت هو اللي مش واصل. الو لا الو السلام عليكم. عالسلامة. مرحبا. مرحبا على السلامة، واش راكم؟ الحمد لله. الصوت واصل توا. صباح توا انتم 9:30 تقريبا. تقريبا اليوم 9:30 صباحا هناك بكندا. معكم الأخ ناصر مرقوم من ذات أصول مغاربية، مغربي الأصل. أنا 30 سنة وأنا موجود بكندا، أستاذ جامعي متقاعد من جامعة لافال. كنت عضو من l'ordre des conseillers d'orientation psychopédagogue du Canada. وتحت الفرصة أنني نزور تونس تقريبا 3 أو 4 مرات في السنة لمدة تقريبا 20 سنة. والأخت اللي معايا اللي حداكم ايدي وورد من بين ليزيفينمون اللي كتهيئ الدراسة بكندا، منهم كذلك ايديو كندا اللي كنهيئوها احنا بالتنسيق مع وزارة التعليم بكندا. ومع الاسف لمده هذه سنتين ما كنسافروش بزاف في الدول، ولكن كنقوموا دي رونكونتر دو فوروم ديدوكاسيون اون لين. يعني استاذ ناصر كان تسمح يعني شو اللي يميز الدراسه الجامعيه او النظام التعليمي، وانت استاذ جامعي سابق يعني في الكليات والمعاهد الكنديه، شو اللي يميز النظام التعليمي الجامعي الكندي؟ يعني هو في الحقيقة بداية الأمر تدخلكم هو مهم جدا فيما يخص الدراسات بكندا. كان علينا أننا نذكروا أساسا في الحصة ديالك اللي هي حصة ممتازة، وهو مشروع الحياة للإنسان. مشروع الحياة للإنسان أنه هو سيت ان ديبا كثير، يعني فيه الحديث والحديث والحديث. باختصار يعني اتمنى انك ما تصفرش عليا لا تفضل كالحكم الزامبي في الدقيقه 85. تعطيني وقت وربما نديروا اعاده اخرى. ولكن بصفه عامه 30 سنه اللي موجود انا هناك بكندا بينت لي ان
أولا الطلبة التونسيين من أجود الطلبة الموجودين. ما معنى كلمة أجود؟ يعني الطلبة اللي في بداية الأمر قاموا بعدة محاولات للوصول لهذا البلد للدراسة والإقامة، وفي أخير المطاف يكون مواطن إيجابي للاقتصاد التونسي. هذا هو الأساس، لأنه التساؤل الأول مشروع حياتي: لماذا أريد أن أذهب للدراسة لكندا؟ وفي نفس الوقت مع هذا السؤال هناك الصعوبة الأولى اللي هي المادة. يعني في الدراسة هي دراسة مكلفة جدا، فتدخلك السي حسن فيما يخص هل الدراسات الجامعية بكندا كتقبل في السلك الأول أو السلك الثاني أو الدكتوراه، أنا أقول لك أن الطالب ضروري أن نتكلم على طريقة الحياة، تهيئ الحياة، وخاصة في الجانب المادي. هل هناك وسيلة للبحث عن منح؟ فالمنح موجودة في الدرك، في الماتريز الدكتوراه موجودة بكثير. الطالب التونسي خصو يتعلم كيفاش يوصل أنه يكون مقبول من طرف مختبر معين. وبالنسبة للسيكل الأول كذلك الآن فيما يخص لا بانديمي عدد الطلاب بالجامعات الكندية يعني انخفض بصفة يعني مذهلة، فلذا العدد ديال الجامعات دابا كيهيئوا بعض البرامج اللي مرتكزه فيها كذلك المنح. فاذا الجانب المادي هو عائق بالنسبه للطالب التونسي. كنت تسمع اي خلينا نتفاعل معك أستاذ، لكن القانون الكندي مثلا وقانون التعليم العالي يسمح للطالب انه فتره معينه يولي يشتغل، يعني ما يسمى بالالتغنونس، يعني ينجم يخدم ونجم يقرا فرد وقت. فعلا لا جو مو رجوان الاخت ديال ايدي وورد، لانه في واحد اللحظه قالت بانه يجب ان تكون هناك تلاؤم، اون كويرونس ما بين الطالب التونسي للدراسه في كندا وما بين الفكره في لو سوبكونسيون للطالب الكندي انه يقوم بعمل بعد الدراسه وتاخذوا للميغراسيون، يعني انه ياخذ لا ريزيدونس بيرمانونت. وبالنسبه للامباساد كنديان الموجوده بتونس او موجوده بدوله اخرى، كاين هناك واحد التناقض ما بين هل انا اذهب لكندا للدراسه فقط او اذهب للدراسه وللعمل. فهذا هو السؤال اللي الكونسيل ديميغراسيون يعطيك او الفيزا لو بيرمي ديتود بور لي ستوديون. استاذ ناصر نرجع بعد مع اسيل في تفاصيل حول الفيزا، ما كان نختم معك بسؤال وهام جدا. يعني جزء من الاولياء يتخوفوا اليوم، يقول لك بعيده وبارده و9 ساعات يعني بالطياره في تونس. هل هي دراسه امنه؟ هل هو بلد امن؟ انا يعني كي نبعث ولدي باش يقرا ولا بنتي باش تقرا دراستها الجامعيه في كندا، نبدا مطمئن بالتونسي، نكون متهني؟ هذا مشكل لكل اب اللي عنده الاطفال يصيفطوا لكندا، او يكون مثلا في تونس يبعثوا لسوسه، يكون مثلا في تونس يبعثوا لباريس او لروما. بمجرد ما يخرج الطفل مول 17 18 عام من المنزل، كاين هناك تخوف للاباء، وهذا معقول لكل اب في الاسره ولكل ام في الاسره. فعلا كندا هناك 9 ساعات عفوا من الطيران، ولكن ما تنساش السي حسن انه هذه اقل من 10 سنوات ما كانش عندنا تونس اير، ولذا كان تونسي يدير اكثر من 15 ساعه للوصول الى كندا. اما اليوم 9 ساعات نقدر نقول لك بانه بعض الحالات ناخذ القطار من الدار البيضاء الى وجده، او من تونس الى اقصى تونس كتاخذ لي 4 ساعات 5 ساعات. هي طريقه اللي ربما العائق ديال الوقت الان ما بقاش عائق مادام دخلنا في العولمه. العالم ولا العالم كله ولا تقريبا مدينه كبيره، ولا انا اطمئن الاباء على ان اولا وقبل كل شيء قبل ما يبعثوا ولدهم للدراسه في تونس او للدراسه في الخارج في فرنسا اوروبا او امريكا، انه اولا وقبل كل شيء يدرس مع الابن ديالو لماذا يريد الدراسه في هذا، ما هو المشروع الحياه. انا الطالب باختصار وهنا انتهي، الطالب الكندي اللي عنده 17 سنه مثل الطالب التونسي اللي عنده 17 سنه او 18 سنه وديتونتور دو باكالوريا تونسيان. الطالب التونسي يقول لي استاذ
انا باغي ندير دراسه في ليكول دانجينيور، اما مم. الطالب الكندي في نفس الوقت يقول لي انا عندي مشروع الحياه لمده 4 سنوات او 5 سنوات سوف اكون. اذا واضح. كان واحد الفرق فيما يخص شكرا لك المشروع فضلك الحياه يعني. دكتور ناصر مرقوم أستاذ جامعي مقيم بالكندا، شكرا على هذه الإضافة ولهذه المعطيات، وهام جدا اللي كان يقوم فيه يقول فيه أسيل، أنه في الآخر احنا ديما نقولوها بروجي ديتود، بروجي دو في، مشروع حياة، مشروع دراسة جامعية. يظهر لي اليوم الدراسة في كندا هو بالحق مشروع كبير. وجو مروجوان يعني نضم صوتي لصوت دكتور ناصر، وباش نسألك يعني مهم. اليوم اللي يمشيوا يقراوا ويتخرجوا، فرص العمل الغادي وفرص الإقامة موجودة؟ هاو سؤال يعني اليوم برشا يبعثوا آه. ولادهم باش في الأخير دبر خدمة هلا اكيد بالنسبه لانك تدبر خدمه وانت دارس في نفس البلد، شهادتك من نفس البلد، حتى يعني انت لو تشوف الناس اللي بتمشي تهاجر لكندا قبل ما تشتغل بيطلب عليك انك تكون عندك شهاده من كندا، والا تكون شهادتك معادله للشهاده الكنديه. يعني انا اصلا ما بقبل اوظفك بدون ما انت تكون شهادتك والنظام التعليمي تبعك نفس البلد اللي انت بدك تقعد فيها. لهيك لما انا اكون دارس في كندا والجودة تبعت التعليم تبعتي في كندا نفس الشهادة نفس الكواليتي اللي أنا موجودة، تكون الأولوية والبرايورتي لإلي لحتى أتوظف في هاي البلاد وأشتغل فيها. إني ألاقي فرصة عمل في كندا بعد ما أتخرج من هونيك، أكيد لا، أكيد أي، ورح تكون الأولوية لإلي بإني أنا أشتغل هونيك. بالعكس هم بيكونوا فرحانين، حتى في شركات كبيرة بتعاونوا خلينا لحتى نشوفوا يلاقي. حالة واقعية. هو قرأ في كوليج لا سيتي كندا اللي كنا منذ قليل في زيارة ليه عبر مدام أبغا أقبولي شارجي دو بروجي ريكروتمون انترناسيونال. من بعد شوية باش يلتحق بنا جوديكيل ماسيمبو. معنا ولا معنا بونسوار مسيو، بونجور جوديكيل، بونجور. باهي الصورة للعباد اللي تابعوا فينا تأتينا على شين يوتيوب اف ام تي في. اون با دو فوا، اون فوز ايكوت با، مانيش قاعدين نسمعوا. دونك تو لحظات ويخلط لنا الصوت مباشرة من كندا. هو دونك كنا احنا قبيل شوية نزوروا في الجامعة عن طريق احدى مديرة الريكروتمون. يعني شوف استعمل الكلمة، عملية الاختيار متاع الطالب يسميوها ريكروتمون، كانك باش تخدم يعني، ما مش عسلامة هاي شهادتي وجيت، لا، فما ريكروتمون، فما انتداب للطلبة يعني بين ظفرين. يعني مزبوط. باش نفهم انه الحكاية صعيبة، ولكن اللي ملف متاعه حاضر في الوقت واللي وراقه كاملة ما فماش علاش باش ياخو اي ما فماش علاش ما يتقبلش. هو دائما اديوارد تخدم على انه ترفع نسبة حظوظك في القبول. هذا هو انه يكون الدوسي تبعك مرتب منظم، ما في شيء ناقص، مخدوم بالطريقة الصحيحة للجامعة يلي انت ماشي لها. سواء انك يكون الدوسي تبعي مزبوط صحيح منظم ضمن الشروط اللي مطلوب عليه في هاي الجامعة، ان شاء الله ياخد القبول تبعه ويقرأ في الجامعة يلي هو بيتمنى انه يدرس فيها اكيد، واللي بتناسب التخصص اللي هو بده يدرسه. انا باش اسالك بعد شوي على لو سيرفيس اديورد، خاصه على مستوى تحضير ما يسمى باللي بيرمي ديتود والفيزا، كيفاش ترافقوا الطلبه في التفاصيل هذه كل. فيها برشا اوراق، فيها ترجمه، فيها هذوما كل تفاصيل. تو نرجعوا بعد شوي. نعرفش سي امين ضيفنا حاضر مباشره من كندا ولا نرجعوا له شويه اخر؟ خلينا نجربوا. بونسوار جوديكيل. Est-ce que vous m'entendez? Oui, bonjour. Voilà, je reformule ma citation. بما أنه فارق التوقيت تقريبا 10 غير ربع في كندا. Bonsoir, comment allez-vous? Comment ça se passe donc en Ontario avec les études? Bonjour. Oh, je vais bien, merci. J'espère de votre côté aussi. Oh, en Ontario, les études vont très bien. Ça va. Donc, parlez-nous un peu de l'expérience à College City. Donc, avant ça, permettez-moi de traduire. Donc, حبيت نسأل شوية كيفاش قاعدة تتم العملية والدراسة في لونتاريو. Donc, قال الأمور عال وحبيت نسأل شوية أيضا على التجربة. Comment ça se passe ou comment ça s'est passé votre expérience à College City? Ok, donc j'ai étudié à la cité collégiale en commençant en 2017, si je ne me trompe pas. Ça a été tout un processus très intéressant et enrichissant. Ça n'a pas été simple, on n'a qu'à le dire. C'est tout un projet d'études qu'il faut préparer bien en avance. Ça m'a pris quelques mois avant d'aboutir à tous les documents qu'il fallait, pas seulement
Ce n'est pas une question pour obtenir la lettre d'acceptation, mais c'était plutôt pour obtenir les documents au niveau du visa étudiant. Mais une fois que le tout a été fait, euh, je suis arrivé et puis j'ai commencé les études dans un programme de 3 ans ici à la Cité. دونك بدا يقرا من عام 2017. بالنسبه لي يقول ما كانش الامر بسيط، يلزم الانسان يحمل مشروع دراسه جامعيه واضح ويحتاج لدراسه خذت منه هو بعض الاشهر، و بمجرد انه تم قبوله انطلق في الدراسه اللي تواصلت 3 سنوات. اسكو سيتي فاسيل دو تروفي ان جوب و vous terminez encore vos études؟ Oh, ça a été très facile par rapport à mon expérience personnelle. Moi, j'ai commencé à travailler dans le campus directement. Suite à une série d'activités de bénévolat que je faisais, j'ai eu une facilité à trouver rapidement le travail à l'intérieur du campus. Et puis, une fois que vous trouvez un emploi et puis vous avez la chance de côtoyer en plus des personnes, le développement personnel et puis le fait de trouver un autre emploi, ça va de plus simple en allant. Merci beaucoup. Donc, en direct du Canada, Judukael Massimo, diplômé international en administration des affaires من كوليج لا سيتي كندا. تلخيص للي قالوا، قال لك بديت نعمل في العمل التطوعي وسط الجامعة في كومبوس دونك كوليج لا سيتي، وهو ما اقترحوا عليه يشتغل معاهم، واشتغل الايامات. وقال لك يعني كان تدخل في، خلينا نقولوا احنا في سيركل او دائره العمل، خدمه تجيب خدمه. وقال لك كانت بسيطه جدا، الحياه حلوه بس نفهمها سيلا. مزبوط. وهو اصلا الطالب الجامعي عنده الحق انه يشتغل اثناء الدراسه، عنده 20 ساعه بيشتغل داخل الحرم الجامعي، وفي الايام العطل طبعا بيقدر يشتغل برا الحرم الجامعي، بيقدر يشتغل حتى في شركات كاستاج، يعني سواء عنده الفرصه بانه يشتغل يتدرب حتى از فولنتير، ومن بعد بيقدر هنيك بهديك الفرصة انه يوضح ويعطي طريقة بانه يلاقي شغل بعد ما يخلص الدراسة تبعته. كيفاش يتم تحضير الأوراق؟ الخطوات هذه قداش تتطلب وقت؟ كيفاش ترافقكم ايدي وورلد؟ وشو باش تلقاو في لي جورني بورت اوفيرت ايدي وورلد؟ هذه كل تفاصيل نعرفوها مباشرة بعد البوب. اي اف ام احلى راديو، مرحبا بكم في الجزء الاخير من اللو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس كالعاده بالتعاون مع استوديون كومبوس فرانس تونيزي. نزوكم في جوله اسبوعيه للدراسه الجامعيه بعد تركيا الجمعه اللي فاتت. اليوم مواجهتنا كانت وما زالت حتى نهايه البرنامج الكندا، وايدي وورلد نذكركم غدوه ينظم جورني بورت اوفيرت من 9 الماضي ساعه ونص في لي لوكو تاع ايدي وورلد، باش يكونوا موجودين المختصين لي كونسي اكاديميك على ذمتكم باش يفسروا لكم. يعطينا فكره لا اسيل يعني. حبيت بس اضيف للي بدهم يعرفوا الادرس تبعنا في صفاقس سوسة، والا بدهم يعرفوا اي ديتيلز يقدروا يشوفونا على الفيسبوك والا الانستغرام ايدي وورلد، والا بيتواصلوا معنا على رقمنا 56 695 240 56 695 240. انا جيتش نعاودوا باللهجه التونسيه ما هكا بطريقتك انت خير، ميسي عاود لنا مره اخرى. 56 695 240. دونك 56 695 240 باش تعرفوا وين لي لوكو تاع ايدي وورلد في سوسة او صفاقس، والا على الباج فيسبوك ولا الكونت انستغرام تاع ايدي وورلد تلقاو كل تفاصيل. يعني توضح يعني نحب نفسر اكثر للمستمعين وخاصه الاولياء والطلبه والتلاميذ شو يصير في جورني بورت اوفيرت. كي نمشي لغادي نفهم كل شيء، اي تفهم كل شيء، نفهم نسبه نتاع حظوظي. مثلا انت تو قلت لي الجمعه اللي فاتت عباد جات للجورني بورت اوفيرت للدراسه الجامعيه في تركيا، ديجا ملفاتهم بدات تخدم. اي مزبوط. يعني نجم نفهم على الاقل نسبه حظوظي، جو موريونت هكا شويه على الاقل. شوف هلا لما يمشوا عنا في اليوم المفتوح الاهالي والاولياء الامور والطلاب بيكون عندهم اسئله كثيره، مثلا احنا ما جاوبنا عليهم، هلا بيخطر على بالهم اسئله كثيره في الديتيلز. احيانا بيجي هو حابب على جامعه معينه، احيانا بيسال على تخصص، في كثير اسئله عندهم. فلما بيسالونا اياها في هذا اليوم بتوضح لهم الفكره، بيعرف حاله هو اصلا شو بده بالضبط، بيعرف حاله وين لازم يبدا، شو التيست اللي لازم يعديه،
في اذا بده يدرس بالانجلش والا بالفرنش، هدول الاشياء كلياتهم بيقدر ينجاوبوا عليهم في هذاك اليوم. بيقدر حتى يبدا معنا انسكريبشن غدوه ان شاء الله. وخصوصا انه مثل ما قلت انه هلا التسجيل مفتوح بيسكر في اول فيفري، فهلا اللي بده يلحق يسجل معنا من بكره حتى مفتوح التسجيل له، لحتى البروسيس مثل ما قلت لك بدها وقت. الاورينتيشن تبعه، التست تبع اللانجويج، الجامعات اللي بده اياهم، هذاك احنا خاطر مش الامور بتمشي عنا بسرعه، بيمشي خطوه بخطوه لحتى تكون اموره منظمه، ما يكون اخذ الجامعه والا تلفقت له الامور فيسع والا لقى حاله بعدين بطل. دائما بيكون في عنا حصه توجيهه مع المستشار الاكاديمي، بيقعد معاه تقريبا ساعه لحتى يكون توجيهه بكل شكل كامل، لحتى يتجاوب على اسئلته. حتى احيانا بيجي بحصه توجيه اهالي اولياء الامور، حتى هم بيكون عندهم اسئله لحتى يطمنوا على ابنهم، عندهم اقتراحات معينه بيقدروا يستفسروا منها. ودائما حتى بنكون معاهم على تواصل حتى بالتليفون، لانه الطالب دائما عنده اسئله، دائما الامور بتتفتح له شوي شوي. لما بتيجي الجامعه بيبدا بيحب يسال عن البرنامج تبعه، وين بيبلش دراسته، السكن الجامعي تبعه في هاي الجامعه شو اشياء متوفره فيه والا لا. هاي الاسئله كلياتها لازم نكون احنا موجودين لحتى نجاوبهم على وانا نفهمهم، لانه بالنهايه انا ابني لما بدي اوديه على بلد تاني لازم يكون كل شيء واضح قدامي لحتى اكون انا مطمنه عليه. في الاخر فما حاجه الناس الكل تسعى لها من وراء هالبروسيس هذايا وهالثنيه هذه، هو انت تحصل على الفيزا نتاع الطالب ويلزمها اوراق ويلزمها تحضير، لانه الدول ما تتلعبش يعني ورقه غالطه ولا ورقه مش مترجمه في البلاصه الفلانيه والا حاجه هكا ولا هكا، عادي جدا يرفضوا الملف. وهنايا يجي سيرفيس إديورلد اللي باش يعاون الطالب فعلا انه الملف متاعه تكون فيه اكثر شروط القبول. مزبوط، المسؤولية الكبيرة علينا احنا، لهيك احنا دايما الطالب لما بيجي يخدم الدوسي تبعه عنا دايما بنحبه انه يكون هو مرتاح. اي شيء احنا بنقدر نعمل له اياه لازم يكون معمول من عنا، خصوصا الموتيفيشن لتر تبعته في عنا مختصين هو اللي بيكتبها لحتى تكون صحيحة، لانه اي غلطة في الموتيفيشن لتر وإلها دور كبير في القبول تبعه الجامعي وفي قبول الفيزا. لهيك كل ورقة في الدوسي تبعه إلها دخل في الفيزا وإلا إلها دخل في الانسكريبشن تبع اليونيفرسيتي بيتم دراستها وبيتم العمل على الفاليديشن تبع الوراق قبل ما حتى يمشي ويصب الدوسي تبعه في السفارة. أسئلة سريعة قبل ما نختم أسيل. التأثير الأزمة الصحية، كندا من أكثر الدول صعوبة في التعامل، يعني ديما تسكر وديما تعمل يعني حجر صحي كونفينمون ودقيقة جدا في التعامل. صح. ما أثرت شوية على الدراسة ولا الدروس متواصلة والدبلوم؟ لا، حاليا الدروس متواصلة وبيقدروا يسجلوا والتسجيل مفتوح حاليا. اللي يحب يخلط هلا قبل ما يصير في لوك داون أكيد توا كل شيء مفتوح. هذه نقطة نحب نرجع معك لنقطة العمل، لأنه في بعض الدول فما صعوبة كبيرة، يعني الجامعات تفرض عليك أو حتى الدولة قانون الدولة بيدا يفرض عليك ساعات معينة ومش ديما من السنة الأولى. في كندا كيفاش تم العملية بالنسبة للعباد أو الطلبة اللي يحب يعاون روحه أو يخدم في مطعم في حسب اختصاصه، كل واحد كيفاش في قاعة رياضية، يعني القانون الكندي بجهتيه يعني الإنجليزية والفرنسية يسمح بهذا ولا لا؟ أي أحكي لك ليش، لأنه باقي البلاد إحنا بناخد الفيزا وبنمشي هناك بنعمل الإقامة. كندا أنا باخد إقامتي قبل ما أطلع من هون، أنا ماشي معي إقامة الطالب هناك. أيوة. هذا الشيء اللي بيخليني أشتغل من أول سنة، عندي 20 ساعة في الأسبوع. طبعا بقدر بشتغل بارت تايم وأنسقهم طبعا كل واحد وكيف جدول الدراسي، سواء أنا ليسانس وإلا ماستر. هذا الشيء طبعا أكيد بيفرق معه. واضح. آخر سؤال، ذكرنا برقم الهاتف اللي العباد اللي نجموا يتصلوا بيه باش يعرفوا المقرات متاع إديورلد باش غدوة يكونوا حاضرين معاكم إن شاء الله في الأيام المفتوحة. نعم، بكرة إن شاء الله من 9 لماضي ساعة في صفاقس وسوسة وتونس. في تونس مكتبنا في اللاك بيقدروا يتواصلوا معنا على 56 695 240 56 695 240. هو كما سمعنا اليوم من مختلف ضيوفنا ماهيش فقط دراسة جامعية، لازم نحطوا في بالنا انه هذا يكون مشروع للحياة ومشروع للدراسة. يعطيك الصحة أسيل زامل، قصير أكاديميك في إديورلد، شكرا جدا على كل المجهودات اللي قاعدين تقوموا بها. نذكركم غدوة الأيام المفتوحة من 9 الماضي ساعة ونص في هنا في تونس في اللاك وفي سوسة وفي صفاقس. كنت تحبوا تاخذوا فكرة على الدراسة الجامعية في
في كندا. شكرا فريق الديجيتال كان معنا. تعودوا تشوفوا كل المعطيات وكل الحوارات وكل حلقتنا على شين يوتيوب اف ام تي في. شكرا امين كان معنا في الاخراج، امنه من فريق ايدج وورلد. ايضا سلموا على يحيى اللي يتغيب اليوم، نقولوا ان شاء الله شفاء عاجل سي يحيى، وترجع لنا الجمعه الجايه ان شاء الله. حسام بالوير بعد شويه. ما تساوش موعدكم مع الدوامه ومحمد الخميسي وضيوفه، نتقابلوا ان شاء الله الجمعه الجايه من الوقت. ما تساوش موعدي اليومي معاكم مع دكتور محمد حسين فنطر من ماضي 3 غير ربع الماضي 3 في 3000 سنه حضاره. ردوا بالكم على رواحكم، استحفظوا على رواحكم، كماماتكم والتباعد، وديما ان شاء الله ناجحين ومتفوقين، وابقوا ديما على اي اف ام احلى راديو. باي باي الناس الكل.